السلام عليكم شباب طبعا لا تأخر بالنشر حتى أريد القناة تصعد، حتى الفائدة تعم على أكثر أشخاص، وبنفس الوقت مشاهدة تصعد، فصعدوا القناة حتى أقدم لكم الأفضل. شباب طبعا أكو فيترية أو يوتيوبرية ما أعرف يعني شلون يفكرون إنه يسوون للصلصة الكاتم، يسوي لها دعاية أو هيك شي، ما أعرف إنه الصلصة الكاتم تنطق قوة للمحرك أكثر، وإنه الصلصة الكاتم ما تأذي المحرك، والصلصة الجعلة تأذي المحرك. صديق من المنطق الهندسي أول شغلة إنه بالسيارة طبعا تصير على شكل البيوت اللي بدبت البيئة، أو مرات تكون رصاص، مرات بيوت على شكل بيوت. صديقي هذه تحاول إنه تقلل الهواء راح يطلع من الصلصة أو تخفف سرعته. ما راح تخفف سرعته راح تلقائي ما يطلع من عنده صوت، كل ما خفت السرعة مالته. هنا شباب الدراجات ماكو دبات رصاص، لا اكو مصافي. شباب الصلصة الكاتم اكو مصفين، ونادر ما تجي 3 مصافي، تمام. بالصلصة الجعلة ما يصير اي مصفي، باستثناء بوري هنا مثل ما السحافة، بوري هنا هذا البوري اللي هو ينقص الصوت مال الدراجة. اي الشباب طبعا بالنسبة للصلصة الجعرة مو تقوي المحرك، لا وانما الصلصة الجعرة تخلي الهواء بسرعة راح يخرج. طبعا اذا شيل جعرة، العفو، اذا شيل الكاتم تخلي جعرة، ما راح تحس نادر قوة انه اكثر من 5%، لا بس راح تحس انه بصوت والمحرك مرتاح. كتسارع ما راح يزيد ذاك الزيادة القوية اللي يتخيلها بعض الاشخاص. يا شباب طبعا صلصة الكاتم اللي بيها مصافي فتقلل من سرعة خروج الهواء، هذه الفكرة. اما مال انه ضعف المحرك ومثلا اكو دراجات يقفزون على 80 سبب هالكاتم، لا، دراجة تعتمد على قوة المحرك. اذا المحرك قوي لا صح انه راح تسوي تعكر، بس ما راح تزيد هيك القوة الخيالية يتخيلها البعض. طبعا يا شباب بالنسبة لصامت بوري تقريبا حلقة طوله تقريبا. هذا الشباب هذا البوري يصل لحدود تقريبا لهنا، يصل او اكثر. قلت لكم هو هذا البوري اللي ينطي النغمة. صلصة الجعرة ما بيها اي مصفي، تكون مفتوحة، بس الشيء البوري تصير كأنه قاصها، او مال دراجة رياضي او حرب البعض يسمونها. شباب طبعا راح اشوفكم داخل مال الصلصة. شوف شباب طبعا مفتوح الصلصة احتيالي، طبعا تفتحها هيك راح تحس انه محرك ارتاح، وشغله لك من الصوت، بس الصوت راح يصير ازعاج، يعني بحيث اذا بسيطرة مثلا ما تقدر تحرك بقوة لان الصوت ازعاج، بس راح تخلي المحرك يرتاح بس الصوت راح يصير فد شيء بالنسبة للصوت. اما مال عندك كاتم وتقلل من قوة المحرك، وكو يقولون الصلصة جعلة انه تأذي المحرك، لا اصدقاء ماكو شيء، لان صلصة الكاتم بيها مصافي، صلصة جعرة ما بيها مصافي. فيعني شلون اللي بيها مصافي وتقلل من سرعة الهواء شلون هي احسن من اللي ما بيها؟ وما اعرف شنو تفكيرهم انه يسوي هيك. طبعا راح اسمع لكم الصوت مال الصلصة شلون صار. طبعا الصوت ما يبين مثل الواقع، الواقع اكيد اقوى من الميكروفون غير حساس للاصوات العالية، واكيد احلى، يعني اقوى واحلى. يا شباب طبعا هسه راح اشغلكم الدراجة. اسمع الصوت، اسمعوا الصوت شباب، هذا الصوت مال هاي الصلصة. طبعا راح اطفي الدراجة، شغلتها سمعت الصوت، هذا صوتها يصير صوت قوي كلش. راح اسمعكم صوتها بالدوس. شوف شباب راح اسمعكم الصوت. شباب طبعا كل هذا والرون ما صعد 3، يعني هذا الصوت كله على رون 3. صح انه المحرك 200 ومكبر، بس هذا كله على رون 3، فكيف لو رون 9 و8 أو 7؟ والسلام عليكم ورحمة الله.